بعد مداهمتها وتمشيطها من قبل أبطال لواء توحيد الجنوب في درعا البلد. الله أكبر، حيث تم دحر عصابات الأسد من هذا المنزل الذي كانت تحتله في حي الكرك. الله أكبر والعزة لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر. مين بيصور؟ الله أكبر. تعال صور هون، تعال. الله أكبر. صور الدمار الشامل، دير بالك. الله أكبر. نحن الآن بالكرك. ولا شو سويت؟ إيه هذا قوة. وينه؟ لا شوي. افتح افتح افتح. جبت سيد وسيد. لا. الله أكبر. لا. صار بإذن واحد أحد ما راح نخلي شبر بحوران إلا كله نحرره إن شاء الله. إن شاء الله. الله. وندوس على راسه لابن هالكلب. الله أكبر. والله لا نجيك على القصر يا ابن الحيوان. الله أكبر وعزة لله. درعا البلد. النصر لله عز وجل. الله أكبر. ديروا بالكم كاسات الشاي.